هذا العزيز هذا عمره حاليا هو مواليد 2019. هذا البطل. عيون حمر. نسيت المقاتلة، لأني عندي أعز من ال fighter وأعز من البينو. من البينو احنا. يا الله، أبشركم الماليزيات عندي بيضن انتاج شتوي، ولله الحمد. هن لفن عش وشمرنا العشهن، هذا عشهن لفين وشمرنا، بس الحمد لله ولله الحمد. قلنا ما نتقرب. بيضة واحدة ملقحة ملقحة، الله كريم. والله الفحل وهاي النتيجة. يلقاها باعقها يلعبوا بالعش، يسولف لها. الحمد لله. هذا البطل، هذني الأبطال ملاية. الحمد لله. عندنا هنا بيضين فايترات، هاي هنا مع العش. عندنا هنا هم بيض بعد يومين يفقس ان شاء الله. موسم 2025 موسم خير على الجميع. وعندنا هنا طبق للمتابعين، وايد يطلبوا من عندنا مكسات، طبقنا لهم ال fighter والعراقي. هاي الطيرة fighter وفحل عراقي. الحمد لله والشكر. ودعناكم.